تمام. طيب المفروض ان شاء الله كان المحاضرات اللي فاتت اللي احنا اتقابلنا فيها كنا اتكلمنا على موضوع المانيفاكتشرنج والمانيفاكتشرنج بروسيسز نفسها وايه طرق الديزاين سواء انترميديت او خلافه. دخلنا في الستريس والسترينز بشكل ما، وازاي نقدر نطلع ب نعمل ديزاين لاليمنتس من الاليمنتس دي، وعملنا عليها ريفيو سريع واتكلمنا فيها زي ما قلنا على موضوع البروسيس على بعضها. النهارده استكمالا للجزئيتين دول عشان نبقى قادرين، زي ما انا قلنا ان الترم الاولاني عندنا فيه لازم ناخد الديزاين بتاع المانيفاكتشرنج بروسيس، مش ديزاين للاليمنتس بقى، ان انا زي اعمل ديزاين للمانيفاكتشرنج بروسيس واختار انهي بروسيس تنفع ان انا اصمم بيها الحاجات اللي خدناها السنه اللي فاتت كشافت كجير كبولت كبن كفاستنر كايا كان الاليمنت اللي خدناه السنه اللي فاتت في ان انا ازاي اعمله ديزاين. السنه دي زي ما قلنا هناخد ازاي اقدر اصنعه. ده في الترم الاولاني، والمفروض الترم الثاني ازاي اقدر ادير عمليه انتاجه كامله عشان ابقى فعلا خدت الديزاين وخدت المانيفاكتشرنج وخدت المانجمنت اوف برودكشن فيها. كان المرات اللي فاتت اتكلمنا بشكل اوضح على الديزاين بروسيس نفسها ووضحنا فيها. النهارده هنتكلم في نقطتين بس، نقطتين مهمين قوي للستبس اللي جايه. نقطه فيهم خاصه بالمانيفاكتشرنج تحديدا اللي احنا بنشتغل فيها، ونقطة تانية عشان المفروض من المحاضرة الجاية إن شاء الله، عشان كده طلبنا إن احنا ناخد بس إكسترا ليكتشر فيها من المحاضرة الجاية. المفروض هنبقى معاضين هنبتدي عمليات التصنيع نفسها، وازاي اقدر اختار افضل وسيلة، وهنعدي عليهم بروسيس ونشوف ايه الحسابات اللي فيها، وازاي اقدر اطلع الكالكوليشن شيت او الديترمينيشن شيت بتاعي من كل واحده فيهم. فالنقطتين بتوع النهارده، واحده فيهم بتتكلم على المانيفاكتشرنج بروسيس عموما، وازاي اقدر اختار البروسيس نفسها والسبيشاليزيشن بتاعت كل واحده فيهم. ثم نمره 2 استكمالا او اعدادا للجزء اللي جاي واستكمالا للجزء اللي فات على موضوع الستريس سترين، هو ايه الماتيريال اوبريشن اللي بتتم الماتيريال بتاعتي عشان اقدر اصنع بيها اللي انا عايزه. فمن هنا اول حاجه بنتكلم فيها ده جزء المانيفاكتشرنج انجينيرنج نفسه، ده اللي احنا بنسميه السبيكترم اوف سبيشاليزيشن. زي ما المرات اللي فاتت لما اتكلمنا على فكره يعني ايه مانيفاكتشرنج اصلا، وقلنا يعني ايه البروسيس نفسها بتاعه الاسمبلي، والجزء الثاني بتاع المانيفاكتشرنج بروسيس في حد ذاتها، وقلنا في جويننج وفي الكلام ده كله. وقلنا ان انت كمان انت كمهندس ديزاين لازم مش بتفكر بس في الديزاين، انت كمان بتفكر ازاي اعمل لها مانيفاكتشرنج، ازاي اعمل لها اسمبلي، ازاي اعمل لها بروسيسنج عموما، والبروسيس اللي احنا اتكلمنا فيها. فهنا بس حبينا ايدنتيفاي عشان يبقى في دماغنا برضو هو فكره المانيفاكتشرنج لينا كايروسبيس انجينيرنج عموما، سوري خصوصا، او مانيفاكتشرنج انجينيرنج عموما. لازم بيبقى موجود عندي في 6 تايب اوف انجينيرز. فيهم المره اللي فاتت احنا اتكلمنا على 3 اللي هو الديزاينرز والمانيفاكتشرنج انجينير ده واحد فيهم، والاسمبلي انجينير. المانيفاكتشرنج انجينير بقى ده اللي احنا مسكناه المره دي وحاولنا نوضحه بس بطبيعه كل واحد فيهم. وهنتكلم عن كل واحد من ال6 دول سريعا، عشان كل واحد من دول هو ليه فانكشن في موضوع عمليه التصنيع نفسها بتاعت اجزاء الطياره في حد ذاتها. فبالتالي كان لابد ان احنا نبقى شايفينها كويس. فرقم 1 اللي هو البروسيس انجينير او البروسيس انجينيرز، ده المفروض هو البلانر، هو الديزاينر بتاع الموضوع نفسها، هو اللي عنده الفاسيلتي، هو اللي عنده التايبس المختلفه من الماشينز، وهو اللي جاي له كل element او كل ايتم من الايتمز اللي موجوده فيها عندي، جاي له انهي اوبريشن من الاوبريشنز اللي احنا هنشتغلها. تذكرة بس عشان نبقى متفقين عليها في الليكتشرز. تمام. فأول واحد
ده اللي احنا كنا بنتكلم عليه، ده اللي هو البروسيس انجينير. دكتور دي معلش مش بعد لاقي اذنك، الناس على الويتنج ممكن قول. تقفلها؟ لا ما عنديش حاجه على الويتنج، لان انا عامل الليكتشر بتاعتنا اوتو ادمت. اصل في ناس مش معاها اكونت اللي هو بتاع المعهد داخله بجست، فهي مش لازم اكسبت انت تعمله يعني. اه بس انا لا، هو حاليا انا ما عنديش اي حد، لان انا حتى عاملها فور ايفري ون، تمام عشان ماشي. انا عارف ان احنا مش داخلين بالاكونت، ما تقلقش. لو في حد بعينه، بس انا مش قدامي، ما فيش حد باين ان هو محتاج يخش. طيب نرجع تاني. فبفكره البروسيس انجينير ده اللي هو نقدر نقول البلانر، اللي قادر يشوف كل جزئيه. انا بس عايز افتح عشان لو شايفينها، ثانيه واحده، عشان دي مهمه تبقى بالنسبه لكم. تمام، لا للاسف برضو مش باين. طيب لغايه ما نلاقيها. فاول واحد من الستة دول اللي هنتكلم عليهم، كل واحد من دول وهنشوفها. أول واحد فيهم البروسيس انجينير، ده اللي هو الديزاينر اللي زي حالاتنا في الوقت الحالي أو لغاية دلوقتي. الديزاينر بيبعت له يقول له أنا عندي الأسمبلي دي أو الكومبوننتس دي كلها محتاج أصنعها بالمانيفاكتشرنج تول تولز او الاوبريشن تولز بكذا وكذا وكذا، وهو اللي بيحط البلان بتاعتها ويقدر يشوف اه والله الايتم ده هيتصنع كذا، الايتم ده هيتصنع كذا. ثم التولز انجينيرز، وهنتكلم فيها. التولز انجينير ده اللي هو كل الجاجز، كل الفيكتشرز اللي محتاجينها. الجاجز والفيكتشرز دي اللي هي الاسطمبات زي ما بنقول بتاعت التركيب، اللي محتاجها اثناء عمليه التشغيل. الماتيريال هاندلنج انجينير ده في حاله بقى الماس برودكشن الكبير، وزي ما احنا اتكلمنا المره اللي فاتت ان طياره زي ايرباص بتتصنع في اكتر من 18 دوله، في اكتر من سوري 6 دول، في اكتر من 18 مصنع. فازاي يقدروا يهندلوا الكلام ده كله ويمنجوه؟ في مهندسين مخصوص بتبقى ازاي يقدر يهندل الاوبريشن كماتيريال هاندلنج ما بين المصانع وبعضها في السكيل الكبير، او جوه المصنع نفسه في حاله السب يونتس الثانيه. حاله الستاندرد انجينير دي الناس اللي بتكواليفاي ان كل الاوبريشن بتاعت سواء الديزاين نفسها اللي عملناها في الاول، او البروسيس، او التول انجينيرنج، او الماتيريال هاندلنج دي طبقا للستاندرد كود بتاع الدوله او بتاع الاندستري اللي احنا بنبقى شغالين عليه. فبالتالي ده بتبقى وظيفته كلها ان هو بيحط الناس دي كلها بتمشي كورك فلو ماشي ازاي، وبيأشور ان الدنيا نفسها كانجينيرنج وايز ماشيه طبقا للديزاين كود. فبالتالي لازم يكون مهندس عشان يبقى فاهم المانيفاكتشرنج بروسيس والانجينيرنج بروسيس نفسها، وفي نفس الوقت قادر يابلاي الموضوع. ثم الفاسيلتي انجينيرز ده كل ما له علاقه بقى بالاتش فاك سيستم، بالستراكشر سيستم اللي موجود في المصنع نفسه، اي تولز نقدر نسميها اي الكتروميكانيكال فاسيلتيز كمواتير كبمبات، هو ده اللي بيقدر يسبورت معاهم. ثم في الكواليتي كنترول انجينير، ده اللي بيقدر يأشور ان موضوع الكواليتي ريفرنسز اللي موجوده عندي كبرودكت، زي ما اتكلمنا المره اللي فاتت، كسيرفيس رفنس، ككاتنج الايدجز، الحاجات دي كلها بالفعل كانت طبقا للريكويرمنت. فبالتالي تخيلوا ان احنا كنا بنبتديها لغايه السنه اللي فاتت ان هو ديزاين بس خلاص، لا ده طلع الديزاين نفسه في ديزاين انجينير او مانيفاكتشرنج انجينيرز، وفي اسمبلي انجينيرز، والمانيفاكتشرنج انجينيرز كمان اتقسموا لسته. كل واحد من دول على فكره لا ده تايتل ليه موجود وبيطلب، وكل واحد ليه كارير باث مختلف. يعني مثلا البروسيس انجينير ده بياخد ما يسمى بالسكس سيجما واللين وخلافه، وبيقدر يكمل في البروسيس دي زي اوبتمايز الموضوع. الستاندرد انجينيرز ده بيقدر يكمل في الايزو باعوانها وبيكمل الكارير باث، وفي التي كيو ام سيرتيفايد والكلام ده كله. الماتيريال هاندلنج انجينير شويه هو
والتول انجينير، دول اللي بيبقى ليهم برضه سيرتيفيكت، بس يمكن الكارير بتاعهم اقل شويه في مصر والشرق الاوسط، لكن الستاندرد والشاهرين جدا اللي ليهم كارير باص. وعشان كده حبيت ان برضه كلنا نبقى شايفينهم، سواء البروسيس انجينير سواء الستاندرد مع الكواليتي بيدمجوا مع بعضيهم، والفاسيلتي انجينير ده بقى كارير باص تاني خالص من ضمن المانيفاكتشرنج، بس وما زال ليه الشهادات بتاعته وليه السيرتيفيكت اللي بنبقى محتاجين نكمل فيها الديزاين او الاستادي بتاعتنا فيما بعد. سريعا البروسيس انجينير خلاص اتكلمنا عليه. التولز انجينير هو كل ما له علاقه زي ما كنا بنقول بالجيجز والفاسيلتيز والفيكتشرز اللي محتاجها هنا. ستاندرد انجينير ان المانيفاكتشرنج بروسيس نفسها ماشيه فيها، وده الراجل بتاع الماتيريال هاندلنج هو الفاسيلتي انجينير. الكواليتي ده اللي بيتاكد من السيرفيس نفس والماتيريال بروبرتيز وخلافه فيها. اذا النقطه المهمه اللي احنا بنتكلم فيها زي ما كنا بنتكلم ان الموضوع مش موضوع ديزاين بس، ان المانيفاكتشرنج ده اتس ا فيري هيوج اندستري وانجينيرنج ساينس كتير جدا. والاهم ان كل واحد فينا ربنا يكرم ان شاء الله بعد 5 سنين بعد 10 سنين هيبقى اختار له واحد من الستة دول، او ممكن يبقى ديزاينر من ضمن الديزاينرز اللي احنا بنتكلم عليهم، اللي هو ديزاين اوف elements بس بالمكتب الفني زي ما كنا بنتكلم، او الاداره الفنيه، او يخش في قطاع التشغيل او الاوبريشنال مانجمنت، فيبقى واخد من الكاريرز دي كلها مع بعض. طبعا المفروض في جزء هندرس تفصيلة كل واحد فيهم زي البروسيس انجينيرز وزي الفاسيلتي انجينيرز والكواليتي كنترول، شويه هندرسهم الترم ده والترم اللي جاي عشان يبقى برضو عندنا سناب شوت كده من فكره المانيفاكتشرنج بروسيس او المانيفاكتشرنج انجينيرنج عموما، بحيث ان احنا دي هي الاساس اصلا. لان النقطه اللي احنا كنا دايما بنتكلم فيها في المحاضرات اللي فاتت الا وهي يا فرحتي عرفت اعمل ديزاين لطياره خارقه للعاده هايبرسونيك بتقدر تكسر زي ده مثلا، ودي الطياره اللي بجد، ولكن تصنيعها بشكل او باخر خد وقت طويل جدا، فادت ان تكلفتها بقت عاليه جدا وتوقفت بعد وقت من الزمن، مع انها كانت طياره فعلا قويه قوي. فمن ضمن البروسبكتس بتاعتنا كمهندسين وتحديدا كمان كمهندسين طيران، ده الاهم بالذات بالنسبه لنا وده اللي بيفرقنا كتير جدا عن باقي القطاعات، ان الفكره كلها ان انا لازم ابقى واخد السايكل او على الاقل متخصص في جزء من السايكل، بس ابقى فاهم ان الموضوع مش ديزاين وبس، ان بقى في ان لازم في ديزاين، في بروسيس، في تولز، في ماتيريال، في ستاندرد، في كواليتي، في فاسيلتي انجينير، كل دول بيكملوا ورايا. وممكن انا في بعض السكيلز ممكن اكون انا بعمل الاوبريشنز دي كلها مع بعض. الجزء بس اللي حبينا نتك عليه في المانيفاكتشرنج كواليتي وقد ايه هو فارق بالنسبه لي كتير قوي، ان نوع الكواليتي نفسها زي ما احنا كنا بنتكلم ككواليتي انجينير او كستاندرد انجينير، الكواليتي ده ديفينيشن ليها، هل هو في الديزاين بس كديزاين كواليتي ولا في المانيفاكتشرنج كواليتي كبروسيس وانتاجيه ليه. دائما بالنسبه لنا، ودي معروفه على السكيل حتى المنطقي البسيط، ان فكره كل ما الكواليتي بتزيد فالكوست بيزيد وبالتالي الطلب عليها بيقل. فكره الكواليتي بتزيد والكوانتيتي بتقل فالكوست هو كمان بيزيد. ليه احنا بنتكلم على الاوبريشن دي؟ لان هنشوف بعد كده بعد شويه لما اول ما هنخش في الكلاسيفيكيشن والمانيفاكتشرنج بروسيس والماتيريالز بتاعتها كمان، هنكتشف ان انت هتبقى مزنوق في المربع ده بشكل او باخر. انت عايز تزود الكواليتي او تحافظ على ليفل معين من الكواليتي، بس لازم تزود الكوانتيتي اوف برودكشن عشان الكوست بالنسبه لك يقدر يقل وتبتدي تقدر تشتغل عليه. ففكره الكواليتي والكوانتيتي دي ده شيء مهم قوي. والاهم كمان ان فكره الكواليتي دي قد ايه لازم تبقى موجوده معاك في البروسيس اللي انت عايزها وعايزه انهي ليفل فيها عشان تقدر تشتغل عليها فعلا بشكل افضل. لان الكواليتي دي مش معناها عمليه تصنيع بس، ده هي داخل فيها عمليه التصميم نفسها من الاول. ان انت ممكن تيجي تطلب مثلا، انا والله كديزاينر في المكتب الفني او في الاداره الفنيه انا عايز السيرفيس رفنس 0.05 ملي، اللي هو ده حقيقه الامر على فكره، ده جاي لي فعلا من مهندس من المهندسين، اللي هو السيرفيس رفنس ده اصلا مش موجود في مصر.
ليه؟ لان هو بيتعمل بليزر ماشينز وما يسمى بالاي دي امز والكلام ده كله، فكان لازم نطلع يعني سب مارين صغيره كده نطلعها الصين كلها عشان تحصل لها. فطبعا رجعنا واترفضنا هذا الطلب، ده كواليتي اوبشن مش متاح اصلا وملوش افاده بالنسبه لنا. فاصبحت فكره الكواليتي، وعشان كده هنا حبينا نتك عليها بس شويه، وايه علاقتها بينا كديزاين والكلام ده كله. ان من اول الديزاين كواليتي نفسها، دي هي اللي بتحدد المانيفاكتشرنج كواليتي اللي بتبقى طالعه بالنسبه لي معايا. وهنا طبعا حاولت يعني نوضح فيها ان كل ما بتديني زي التصنيع الصيني لفتره من الفترات وما زال برضه موجود، ان كل ما بتديني اللو ريابيليتي فالكوست بيقل، كل ما بتديني هاي ريابيليتي الكوست بيبتدي يعلى. بتبقى شطارتنا في الفتره دي، والرسمه اللي على اليمين لو حضراتكم شايفينها، الرسمه دي هي اللي بتقدر فعلا تحدد معايا هو ده الرننج كوست بالنسبه لي كتشغيل، وده الاوريجينال كوست او الدراي كوست زي ما بيقولوا. الرننج كوست ده اللي هو الاوفر هيد بالنسبه لي، اللي هو سعر العماله والكهرباء والحاجات العموميه اللي مش داخله على تصنيع الايتم بنفسه. زي هو لو سامعيني كده يا شباب ولا صوت راح؟ سامعينك يا دكتور. تمام. فده اللي احنا بنسميه، دي معناها سامعيني كويس. فده الرننج كوست، ان انا كل ما بيزيد عدد الكواليتي ليفل بالنسبه لي الرننج كوست بيقل، بس الاوريجينال كوست او الدراي كوست بيبتدي يزيد. طول ما انا عمال ازود في الكواليتي عمال ازود في الكواليتي، المفروض نقطه تقاطع الكيرفين ده اللي هو الرننج كوست ومدى ان هي بتقل او الاوريجينال كوست، هو دي فعلا الموست انف نمبر اوف برودكشن فيها ومع الليفل بتاع الكواليتي بالنسبه لي. طيب الجزء الثاني وهو المهم، احنا عرفنا السبيكترم بتاع الكلاسيفيكيشن اوف انجينيرنج اللي احنا محتاجينه. طب هحتاج كل واحد في ايه؟ وهو ده اللي احنا نبتدي بقى ننزل، لو انا نزلت كمان للليفل بتاع البرودكشن انجينيرنج، ازاي ابتدي اصنع بقى الحاجات دي كلها. فكان لازم نفهم الاول يعني ايه طبقا للدن ده برضه عشان تبقوا فاهمينه. ده الستاندرد الالماني للتصنيع، وده احدى الاشهر وافضل الاكواد الخاصه بالتصنيع نفسهم. هم بيقسموا المانيفاكتشرنج بروسيس فيها للجدول اللي احنا شايفينه ده. رقم 1 فورمينج، رقم 2 دي فورمينج، رقم 3 سيبريتنج ان انا اقطع واعمل دريلنج والكلام ده كله، جويننج ان انا الحم تو بورتس في بعض، 6 تشينجينج ماتيريال بروبرتيز، 5 كوتنج عشان اغطي بيها. وهو حط كل واحده من دول ليها الفانكشناليتي بتاعتها. المفروض ان شاء الله الترم ده هنختار مين توبك من كل واحد من دول عشان نبقى عادين عليهم كلهم، ونشوف ايه الستاندرايزيشن بتاعتها وايه الكالكيليشن اللي فيها. بس قبل ما نشوف الاوبريشن نفسها اللي بتتم على الماتيريال، احنا المرات اللي فاتت رجعنا سريعا على فكره الاسترس والاسترين وفكره يعني ايه اعمل ديزاين واشوف الاليمنت بتاعي ده سيف ولا مش سيف وخلافه. بس كان ما اتكلمناش على تفصيله هو الماتيريال نفسها هل ممكن يتعمل عليها اوبريشن ما قبل المانيفاكتشرنج بروسيس دي. بمعنى انا جيت طلبت من حضرتك وانت راجل مهندس عندي في المانيفاكتشرنج انجينيرنج، فجيت طلبت منك قلت لك احنا محتاجين نعمل الشافت بالابعاد بالدايمنشن كذا اللي احنا شفناها السنه اللي فاتت ورجعنا عليها سريعا في المحاضرتين اللي فاتوا، بحيث ان الدايمنشن بتاعتها احسب لي الدايمنشن بتاعتها، فانت حسبت لي الدايمنشنز بتاعتها. بس ما قلتلكش نقطه هنبتدي نخش بقى في تفاصيلها. طب هي الماتيريال دي حصل عليها اي هيت تريتمنت بشكل او باخر اللي هو اللي احنا بنسميها تشينجينج ماتيريال بروبرتي، هل دي محتاجين نعمل لها اصلا ماتيريال؟ هي الماتيريال جايه بيور ولا الماتيريال حصل عليها اي اوبريشن سابقه كماتيريال، مش عمليات تغيير زي ما بيقولوا في الشكل والمنطق. ده سؤال لازم انت اوتوماتيك تساله. هي الماتيريال دي انيلد ولا مش انيلد، هاردن ولا مش هاردن، حصل عليها اي اوبريشن كولد وورك فيما سبق زي الكولد وورك يعني شغل على البارد زي ما بنسميه، او حصل عليها شغل على الساخن، فبالتالي انا قدرت ان انا اسخنها واعمل لها سكواشنج في الموضوع ولا لا. لان ده وهنشوفها بعد شويه
في الحته بتاعت الماتيريال اوبريشن دي كلها احنا بنسميها ماتيريال اوبريشن، بعيدا عن المانيفاكتشرنج بروسيسز نفسها. ان الماتيريال اوبريشن دي نفسها ممكن تغير الخواص بتاعه الماتيريال، فبالتالي البيهيفير نفسه بتاع الستريس سترين اللي احنا بنتكلم فيه يبتدي يختلف معايا، فبالتالي كل حساباتي سواء كديزاينر او مانيفاكتشرنج انجينير كلها تتضرب براس الحائط، عشان ما عرفتش الاوبريشن اللي تمت على الماتيريال. فمن هنا ذكرت لكم بس زي ايه الامثله اللي موجوده عندنا في البرايمري فورمينج، زي الكاستنج، زي الباودر ميتالورجي، ديفورمينج زي الميتال فورمينج اللي هو البالك والشيت فورمينج اللي هو عمليات التاني والسحب والكلام ده كله. سيبريشن ده اللي هو زي الميلنج والجراندنج والاي دي ام اللي احنا كنا بنتكلم عليها. السيبريشن دي اللي هو زي ما كنا بنتكلم فيها جايه فيها من عمليه التقطيع والتخريم والكلام ده كله. جويننج لو انا عايز اعمل عمليه لحام فيها. ثم كوتنج طبعا اللي هي البينتنج والالكترو بينتنج الموجوده فيها. طيب دي بقى الماتيريال، نبتدي هنبص سريعا على الماتيريال بروبرتيز والاوبريشن عشان قبل ما نصمم او نختار الطريقه. ودي احنا متفقين ان ده الجول بتاعنا في الترم ده، ان انا اختار طريقه واختار الماشين بتاعتي فيها. لازم اتاكد ان السورس بتاع الماتيريال نفسه سليم، ان الماتيريال انا فعلا عملت ديزاين عليها، وان البروبرتيز سليمه ما حصلهاش اي لعب واي تغيير. يعني ايه اي لعب او اي تغيير؟ هنا سريعا هرد على السؤال ده هنا سريعا بس دي كده حاجه من فيزياء اولى ثانوي. حبيت بس اقول لكم فكره الايونيك بوند، لان هنعتمد عليها بشكل او باخر. ان دي الايونيك بوندز نفسها او الايونز الموجوده جوه الذرات بتاعت كل ماتيريال، وايه العلاقه ما بين كل ماتيريال والتانيه، ان هم بيرتبطوا مع بعضيهم بالكترون. فكل ذره مع الذره الثانيه بيبقى عن طريق البونز دي، وكل ما بيزيد عدد البونز المترابطه ده معناها ان الماتيريال دي بتبقى اقوى بشكل او باخر. وهنا قلنا ان في زي ايه كل تايب من البونز دي، وده شكل الكريستالاين ستراكشر بتاع كل تايب فيهم. وهنا حبيت اديكم امثله لكل شكل من دول. دي معلومه ما فيهاش اي حاجه، مش مطلوب من حضرتك اي حاجه بس تعرفها، لان هنستخدم الريزلت بتاعتها فيما بعد. لكن هي نفسها يعني ايه المواد الماتيريال نفسها مربوطه مع بعضها ازاي، كل ماتيريال ده يعني ايه فكره الايون، وايه فكره الاتوم اللي موجود جوه نفسه يبقى ماشي بالنسبه لي ازاي. طيب نيجي بقى عند الماتيريال كاركترستيك والحسابات بتاعه الاوبريشن دي اللي احنا محتاجين فعلا نركز فيها شويه. ابسط حاجه ده اللي هو الماتيريال كاركترستيك المعتاده، واللي اتكلمنا فيها سابقا في السنين اللي فاتت، واتكلمنا فيها برضه في الريفيو. فكره الاستريس والسترين، وان انا لما ببتدي اعمل الونجيشن لاي elements بيحصل لي عندي حاجه اسمها نيكينج في السبيسمنت دي بالذات كتنشن، لغايه ما بيوصل لو هي في حاله ان الماتيريال نفسها بريتل سوري دكتايل، فبالتالي بيوصل لمرحله ان هو يقطم او يبتدي يفك. وهنا حسبنا قدرنا نفس القانون اللي احنا حافظينه اللي هو البريشر على الاريا، او قدرنا نحسب على طول العلاقه بتاعت هوكس لو ما بين الاستريس والسترين هنا. فاصبح الموضوع بالنسبه لي طبيعي. فاذا المفترض ان اي ماتيريال موجوده عندي لازم يبقى ليها كونستنت، قصاد الكونستنت ده كل ما بعرضها لستريس بشكل او باخر سوري كل ما بعرضها لسترين، السترين ده بيبقى ريزلت عن الفورس الناتجه فيها، بقدر احسب الستريس اللي حاصل عندي فيها. او العكس زي ما احنا كنا بنقول، لو انا عرفت اجيب الاسترس لو نتيجه البريشر على الاريا اقدر احسب السترين اللي موجود عندي. النقطه الثانيه ودي برضو بالنسبه لنا مهمه قوي لازم تبقى في دماغنا، اللي هو فكره الترو ستريس والانجينيرنج ستريس والترو سترين. لان ده الكيرفين اللي حضراتكم شايفينهم دول ده الستريس سترين كيرف، بس واحد فيهم احنا بنسميه انجينيرنج كيرف، واحد فيهم احنا بنسميه ترو كيرف. ايه الفرق ما بين الاثنين دول؟ الفرق اللي اكتشفوه ان الريليشن دي بتاعه هوكسلو اللي احنا اتكلمنا فيها، الريليشن دي نفسها مش بتبقى دايما الماتيريال اللي بجد. ليه؟ نتيجه ان الماتيريال بيهيفير او نتيجه الماتيريال اوبريشن اللي احنا بنتكلم فيها، فلقوا ان دايما بيبقى في فرق ما بين الانجينيرنج اللي هي محسوبه ثيوريتيكالي زي ما بيقولوا، وما بين الترو
ستريس وسترين اللي بتحصل بالنسبه لي فيها. فعشان كده بداوا يطلعوا ازاي اقدر احسب الفرق ما بينهم واقدر اطلع الريليشن ما بينهم. بس كانوا دايما بيفضلوا ان لما تيجي تستخدم تحسب السترين يعني كترو، تقدر تحسبها على طول من الالونجيشن اللي حصلت في حاله السبيسمنت اللي موجوده معايا هنا. رجع بعد كده بدأوا يكلمونا على فكرة الاديتيف بروبرتي للترو سترين، ازاي ايه الفرق ما بين الترو سترين ودي، وقال لك ان هو الفرق ما بينهم ده انكريمنتال فيها، وراح حاطط هنا سامبل بسيط جدا. قال لك ان هو لو عندي بار 100 مللي انيشال لينس بتاعه الونجيشن حصل 200 مللي في 3 ستيج من 100 ل 120 و 120 ل 150، وقال لي احسب لي ساعتها الانجينيرنج ترو سترين عند كل مرحله، ودي مفيش فيها مشكلة. مشكلة بقى من أول هنا. دي أشهر حاجة أو أشهر أوبريشن بتتم علينا، إن دي دائما بتحصل، اللي هو فكرة السترين هاردنينج. إيه السترين هاردنينج دي يا أخوانا؟ عدى الترمينولوجي ده عليكم قبل كده يا رجالة؟ هنا يا جدعان. خدنا الان. الصوت قطع. خدنا الان ديت، خدناها قبل كده. طيب فاكرين منها حاجة؟ ما شاء الله، محدش فاكر منها أي حاجة. كويس. طيب فكرة السترين هاردنج، ودي اوبريشن طبيعية جدا بتحصل نتيجة ان انا لو عندي اي element بشكل او باخر، الاليمنت ده بيتعرض لستريس وبعمل لود وانلود لود وانلود. مشكلتنا دايما ان لو عدينا اليلد، كلمة عدينا اليد لازم نفرق كويس في دماغنا ان في فرق كبير قوي اننا عديت اليد فبالتالي شكل الاليمنت بتاعي اتغير، او ان انا فليرت. لان انا حقيقة الامر ما فليرتش، انا حقيقة الامر دخلت بس في ستيج مختلف وبدأت ابهيف بشكل مش مستقيم زي على مرحلة الالاستيك هنا. طب ايه الفرق يعني؟ مش فاهمها. احنا بنصمم على اليلد عشان الشكل نفسه هيتغير في مرحله البلاستيك والديفورميشن اللي بتحصل عليه، بس مش معناها ان ده مرحله خطر بالنسبه لي، بل بالعكس. البني ادمين او المهندسين السابقين كمان بداوا يستخدموا فكره البلاستيستي دي او البلاستيك ديفورميشن ان هم هيغيروا فيها، وده كان اكبر دليل البلاستيك ديفورميشن ده. تخيل انت مثلا مصنع حديد عز جاي له بلوك الحديد بتاعه مثلا متر في متر، بيطلع منه سياخ. ما هو ازاي قدر يطلع منه سياخ وبليتس حديد؟ غير ان هو ما قدرش يوصله فعلا، او قدر ان هو يوصله لمرحله البلاستيك ديفورميشن فثبت. لو كان الطبيعي، ودي الاكزامبل اللي كان بقولها دايما، ان انت تخيل لو انت مسكت استك بتشده وتسيبه، بتشده يسيبه، فده معناه انت طول ده في مرحله الالاستيك، لكن اول ما بتشده جامد فبيقطع، فده بالنسبه لك بيبقى خلاص ايه، بالنسبه لك وصل لمرحله الديفورميشن. اللي بيحصل فعلا ان كل الصناعه بلا استثناء بتعتمد اصلا على فكره السترين هاردنينج دي، اللي هو ايه؟ ان انا بيبقى عندي ماتيريال ببروبرتيز بشكل انا بقدر اعمل لها يا اما ستريس، يا اما بوصلها بعلي درجه حرارتها، بوصلها بحولها لماتيريال بروبرتيز مختلفه وابتدي اغير شكلها. ساعتها لما بتبرد او بترجع للمرحله السابقه ليها بتبقى بتثبت، بتفضل ثابته على الشكل بتاعي، بتفضل ثابته على شكلها. فبالتالي لو انا عندي زي ما كنت بقول لكم المثال فعلا بتاع مصنع ابو هشيمه مثلا بتاع حديد عز، سوري بتاع الحديد التسليح، فبيبقى جاي له بلوك الحديد نفسه على بعضه، لما بيوصله لدرجه حراره عاليه مع فورس من ضمنها فورجنج اوبريشن وديفورجنج وديفورمينج اوبريشن ودريلنج وكاتنج وماشيننج والكلام ده كله بيتم عليه، بيفضل الايتم اللي طلع من عنده محافظ على شكله بنفس الدايمنشن دي، بس غير البروبرتي دي. ففكره السترين هاردنج دي ان انا قدرت اعدي للماتيريال مرحله البلاستيك ريجون، وفي نفس الوقت عشان تفضل ثابته ومحافظه لي على البيرمننت ديفورميشن دي. لان البيرمننت ديفورميشن دي بقت بالنسبه لي، لا انا بالفعل كان عندي بلوك حولته لمنتج، كان عندي
الومنيوم، عرفت اعمله اكستروجن فقدرت اطلعه للسترينجرز بتاعتنا مثلا اللي بتركب جوه الجناح بتاع الطياره، اللي هي القطاعات الالومنيوم دي كلها، دي طالعه من ماتيريال تاني وبتفضل محافظه على شكلها ما بترجعش للشكل التاني. فهو كانت الفكره كلها في السكرين هاردنج هنا ازاي اقدر اوصل ليها. فهو كان هي دي الافكت، ان الكي ده الماتيريال كونستنت انا اقدر اوصل بيه اللي هو اليانجز مودولس، وفي نفس الوقت اقدر اتكلم عليه ان انا اقدر اجيب الريليشن بتاعته منه. وهنا بدأنا برضو نتكلم بالتفاصيل ازاي اقدر احسبها، وهنا قدرنا نوصل ال N بالنسبة لي دي عبارة عن الستريم بتاع الالتيميت اللي احنا كنا بنتكلم عليه، اللي هو وصلت لمرحلة الالتيميت فغيرت الشكل بتاعه. وهنا حاولت بس نتفرج على شوية ماتيريال بروبرتيز، دي الكيهات بتاعتها ودي السيجمات بتاعتها وده الان بتاعتها، ده اللي احنا بنسميها الكولد فلو كيرف. وطبعا كل ما الماتيريال بتاعتي بتزيد كفيلير بالنسبه لي، فالكي بالنسبه لها بتزيد، فالان عماله تقل لان هي المعاكس بتاعها. طيب الديفينيشن التاني او الاوبريشن التانية اللي بنقدر نتكلم فيها برضو بوضوح شديد جدا ولازم نبقى فاهمينها، فكره الدكتيليتي والبريتيليتي. فكره الدكتيليتي دي، كلمه دكتايل دي معناها ان الماتيريال نفسها والسبيسمنت بتقدر تستحمل الونجيشن او نيكينج وترجع لها تاني. وعشان احسبها، لان دي هنحتاجها ان انا مثلا لو فعلا انت كان مطلوب مننا ان انا انتج حاجه فيها زي مثلا الوايرز، فكره اي حاجه فيها اكستروجن، اي فيها سحب، عمليات السحب اللي في الصناعه، كميه الكابلات، كميه الاسلاك، كميه الوايرنج اللي بتحصل، حتى اللي بنسميه فيه، وبرضه هتلاقوني بديكم مثال من مصانع الحديد، لان دي احدى الحاجات اللي فعلا فيها حجم مانيفاكتشرنج قوي قوي، اللي بيسموه السحب على البارد والسحب على السخن. ففكره الدكتيليتي دي هي بالفعل بتبقى معتمده على ان الماتيريال نفسها تبقى دكتايل كفايه ان انا لما اشدها ولما اعمل عليها تنشن بشكل او باخر تقدر يحصل لي فيها نيكينج او elongation، فالاريا بتاعتها تقل، فبالتالي اقدر ابتدي احسب الموضوع هنا بشكل افضل. الديفينيشن طبعا اللي احنا كلنا عارفينه، اللي هي فكره الييلد سترينث، وازاي ان هو الييلد ده هو مرحله ان انا دايما بحافظ على الاسترس بتاعي، ما يحصليش اي سترين، برجع على الاي رايح جاي. اول ما بعدي الييلد سترينث ده معناها ان الديفورميت شيب بالنسبه لي اختلف، وبالتالي الاشكال كلها كشكل موجود معايا هيبتدي يختلف. وبالتالي ده في حاله الممبرز اللي اوريدي بعيدا عن التصنيع، ده بيهيفير مش محبب، لان انت تخيل جناح الطياره بيطول، بيحصل له elongation، حصل له ديفورميشن شيب، بيرمننت ديفورميشن شيب بشكل كبير، فبالتالي الدنيا باظت بالنسبه لي. لكن في حاله الصناعه او في حاله المانيفاكتشرنج هيبقى دائما تركيزك كله ان انت ازاي تودي الماتيريال بتاعتك لمرحله ما بعد اليلد عشان تغير الشكل بتاعها زي ما انت عايز. كان في شكل، ايوه هو ده. هنا شايفين الرسمه دي، بس سيبك من العنوان دلوقتي اللي هو الافكت اوف كولد وورك، يعني شايفين الرسمه دي يا رجاله؟ ايوه يا دكتور. كويس. الرسمه دي ببساطه هي ان الافكت اللي شايفينه ده قد ايه الماتيريال بتاعت نفس الماتيريال بروبرتيز بتاعت نفس الماتيريال بتتغير نتيجه الاوبريشن اللي بيتم عليها، سواء دي الاوبريشن بتاعت الكولد وورك، اللي هو كولد وورك اللي هو معنى ايه، زي الحداد كده مثلا، او الهيفي ماشين، ان انا مسكت الستيل مثلا وقعدت احط عليه ادقه زي ما بيقولوا عشان اغير شكله، قعدت اعمل فيه هولينج او ان نفس الكيرف ده بالماتيريال بروبرتي، ان انا بدات استخدم ان انا ازود درجه الحراره بتاعته، فبالتالي الفيلينج او الالتيميت سترينث بتاعته واليلد سترينث بتبتدي تتغير. تخيلوا الحجم التغيير، ان ده ماتيريال بتاعت ستيل كان بتقدر تستحمل معايا لغايه 450 و480 ميجا باسكال، وصلت معايا نتيجه الكولد وورك بس والاوبريشن اللي بتحصل عليها بقت لا تتعدى بالبرسنتج هنا، لا تتعدى 40 50 ميجا باسكال.
وانا هنا ما عملتلهاش اي حاجه. ده ما عملتش حاجه تغيير الماتيريال نفسها، يعني هي ستيل هي ستيل، بس نتيجه الاوبريشن اللي تمت عليها في التصنيع اضعفت قوتها ووصلتها لما يقرب من 10% من ده. من هنا ده ليه؟ عشان كده كنا بنتكلم على الالتيميت سترينث قبليها يعني شويه، اللي هو فكره الماكسيمم سترينث اللي انا بوصل له عليه، او الديفينيشن بتاعي بتاع الاريا اللي حصل لها الونجيشن اللي احنا كنا بنتكلم عليها في الالونجيشن اريا اللي هنا. ليه احنا بنتكلم على ده؟ اهو بالظبط ده نفس الفكر بتاع اللي احنا كنا بنتكلم عليه، الوايرنج او السحب، عمليه السحب على البارد وعمليه السحب على السخن اللي هي بتستخدم في الكابلات الفايبر، سوري، كابلات الكهرباء وكابلات النحاس تحديدا، والانواع كتير من حديد التسليح بالذات اللي هي بيسموه الحديد الاملس، حديد التسليح اللي فيه. دي كلها بتعمل عمليه سحب، اللي هو الماتيريال بتبقى بتتضخ من هنا وانا بشد الاليمنت بتاعي من هنا لاقصى درجه، ونتيجه الداي اللي موجوده هنا فالاريا دي بتخس. انا هنا، وده اللي احنا كنا بنتكلم عليه في الكام سلايد الاولانيين، لازم اولا لما اجي اختار الماتيريال اللي هتخش في العمليه دي لازم الدكتيليتي بتاعتها تبقى قويه جدا عشان تقدر تسمح لي اصلا، والا وانت بتشد كده ببساطه هتروح قطمه معاك لو هي ماتيريال بريتل بشكل او باخر، زي حديد الزهر، زي تخيل انت مثلا حاجه ستاف قوي زي الخشب مثلا، وطبعا دي مش ماتيريال للتصنيع بس بنتكلم فيها كاحدى الحاجات البريتل قوي، يعني ان انت لو شدتها كده نتيجه الفورسز اللي بتحصل هنا هتروح قطمه. لكن بتحاول تستخدم، عشان كده كنا بنتكلم فيها اللي هو فكره الدكتيليتي، فكره ان الماتيريال نفسها تبقى دكتيليتي، نفس فكره ان انا السترين هاردنينج ده مطلوب، ان انا فعلا عديت الستريس لليلد ودخلت في، بتكلم في البلاستيك ريجون عشان اقدر اخلي الشيب بتاعي بعد ما يطلع ما يرجعش. لان انا لو ما عدتش هنا، تخيلوا كده لو انا بعمل عمليه الواير دروينج دي زي ما بنسميها، وبعملها وانا لسه في مرحله الالاستيك، اول ما هيطلع من هنا هتلاقوا البار ده او الماتيريال دي رجعت لشكلها الطبيعي وكاني ما عملتش اي حاجه. فاذا عمليه المانيفاكتشرنج هنا هي عكس عمليه الديزاين في الحته بتاعت اليلد ستريس. انا دايما في عمليه الديزاين بحاول ابعد عن ان انا اخش في البلاستيك ريجون، ودايما بلعب في الالاستيك ريجون. وزي ما اتكلمنا المرات اللي فاتت ان هو ده بيبقى اخري، ان انا بفاكتور اوف سيفتي تحتيه وبحسب على البرنسبل وبرسم موهر ولو داخل شيل وفيلم كبير كده عشان ما اعديش الحته دي. تخيل انت بقى في المانيفاكتشرنج ديزاين، وانت بقى انت الراجل اللي بتصمم كمان الموضوع ده ازاي هيتصنع. لازم انا ما ينفعش العب في ليد، لان انت لو لعبت في ليد ساعتها اول ما زي ما قلتها لكم كده شديت اول ما بتشد الواير ده وانت لسه الماتيريال دي في مرحله الالاستيك، فببساطه شديده جدا اول ما تعدي من الداي هترجع للحجم بتاعها الطبيعي، ويبقى انت كده ما عملتش اي حاجه. اذا الاختلاف الرئيسي فيها ان ده احنا كديزاين ومانيفاكتشرنج عكس بعضينا في البيهيفير اللي انا عايزه. نمره اتنين، الماتيريال اللي انا بختارها وانا في الديزاين، مرحله الديزاين نفسها لازم اختار ماتيريال طبقا للمانيفاكتشرنج بروسيس. فبالتالي لو انا هشتغل وانا طلبت منك ان انت هتعملي جزء مثلا فيه واير دروينج بشكل او باخر، يبقى الماتيريال بتاعتك ما ينفعش تيجي تقول لي اه والله ده انا هستخدم كاست ايرن. يبقى انت سوري يعني نقط مش مجمع انت بتقول ايه. ازاي هستخدم كاست ايرن وهو ماده فيري دكتايل، وان انت قايل لي في الاوبريشن بتاع التصنيع ان انا هشتغل بيها واير درونج؟ لان من اهم المؤثرات، وعشان كده ده اللي كنا بنقوله في الترم ده، ان احنا نمسك اوبريشن نشوف ايه الكونديشنز اللي مطلوبه في الماتيريال بتاعتها، لان ده بالراجع هيخليك انت تغير الماتيريال اللي بتستخدمها فعلا في الديزاين بتاع الاليمنت. تمام. فهنا مثلا عشان كده الرسمه دي بالنسبه لي بتوضح حاجات كتير جدا، ولازم تبقى في دماغنا ان لازم انا كمهندس ابقى فاهم كويس قوي انا هصنع البتاعه دي ازاي، ايا كانت هي ايه، شافت، جير، بن، فاستنر، بوليت، اللي انت عايزه. بس مش كمان ان انا ابقى حاططها في دماغي ان هي بس ان هي تشيل الستريسز بتاعتها، لا، ده الاهم ان هي كمان تقدر اعرف اصنعها
وهعرف اصنعها طبقا للفاسيلتيز اللي موجوده عندي، سواء في المصنع بتاعي او في الهانجر بتاعي او في المكان بتاعي. بلس كمان ان اقدر فعلا اصنعها في مصر كلها. وزي ما قلت لكم ده فعلا كيس اتطلبت وكانت في سب مارين ديزاين بتتصنع هنا في مصر، حاجه تبع البترول والكلام ده كله. ببساطه شديده جدا الديزاينر كان طالبها لريكويرمنت خزعبليه، كان عايز السيرفس رفنس 0.05 ملي، وده طبعا اللي هو كان غير منطقي اصلا بالمره. وكان عشان نعملها اللي هو صنعناها هنا في مصر بس علينا شويه السيرفس رفنس بتاعتنا وتم قبولها. فلازم ده كله يبقى في دماغك وانت كمهندس ديزاين بتقدر تفكر في ده. انا مش بصمم الحته بتاعتي او الاليمنت الباور بتاعي بس، لا ده انا بصمم الموضوع كله على بعضه. هنا ده يعني حاولت اديكم مثال بسيط قوي. لو انا عندي لو كربون انيل لو كربون ستيل، السيجما بتاعته ب 700 ابسلون 0.3، فال 0.3 دي احنا متفقين دي اللي هي الهاردنينج فاكتور بالنسبه لي، وده الابسلون فيها، وده الستريسز بتاع بالنسبه لي، او ده الكي اللي بالنسبه لي. فهنشوف ازاي تقدر نحسب اليلد سترينث في مساله زي كده. الاوبريشن الثانيه اللي بعد كده احنا اتكلمنا في الكولد ووركينج، اللي هو الدق على البارد او التشغيل على البارد زي ما بيقولوا، التشغيل على البارد. وشفنا ان بالفعل بيأثر في الماتيريال بروبرتيز بشكل كبير قد ايه. هنبتدي نبص برضو بصة سريعة على الهوت ووركينج او الشغل بعد التسخين زي ما بيقولوا، اللي هو زي ما كان الفكرة بتاعت الحديد زي ما انا قلت لكم. انا ممكن الحداد البسيط المنطقي اللي هو فاتح ورشه تحت السلم ده يقدر يمسك الحديد ويفضل يدق فيه يدق فيه يدق فيه لغايه ما يقدر يغير الشكل بتاعه. بس دي زي ما انتم شايفين هو نفسه اولا هيحتاج منه فرصه عاليه قوي، وثانيا كمان وهو ده الاهم ان هو مش هيقدر يوصل للشكل وهيفقد البروبرتيز بتاعته. فبالتالي هو نفسه فكر فكره بسيطه قوي، طب لو سخنته هيطرى، فبالتالي الفاتير البروبرتيز بتاعته هتبقى اهدى، فبالتالي اقدر اعمل منه ديفورميشن كتير. ومن هنا في الهوت ووركينج ده، وده احدى الاوبريشن اللي بتتم على الماتيريال ما قبل الديزاين، ما قبل المانيفاكتشرنج اصلا، ان انا اقدر او بعضها بيبقى مصاحب ليها، ان انا ازاي اقدر احسب الستريسز اللي فيها والريستورنج والسلاب بروسيس اللي تقدر نظبطها عليها عشان فعلا اقدر احسبها. هو دايما كانوا بيسموها كده ان الام دي، اللي هو لو بنتكلم السيجما فيلير بالنسبه لي هو السي في ابسلون ام، حيث ان الام دي لو انا شغال في الكولد ووركينج دايما تبقى من ناقص 0.05 ل 0.05، في الهوت ووركينج من 0.05 ل 0.3. في حالة السوبر بلاستيسيتي ده اللي هو المواقع بقى زي ما بيسموها، ودي بنستخدمها برضو على فكرة في السوبر بلاستيسيتي ده زي الكاستنج. موضوع الكاستنج ده او الصب زي ما بيقولوا، لو انتوا اكيد شفتوها في الورش بشكل او باخر في اعدادي، لو عمليه صب الالومنيوم وصب النحاس والكلام ده كله، ان بالفعل الماتيريال بتاعتي بتبقى سيمي ليكويد، حاجه فعلا ليكويد تماما. ساعتها لما بحب احسب الفيلير ستريس بتاعتها بقدر احسبه على طول من ان انا باخد الرينج بتاعه من 0.3 ل 0.7 فيها، وفي الابسلون بتاعتي وحيث ان سي ده الكونستانت، فقدرت اشوف على طول. لو انتوا تخيلتوا المنطق ده او الارقام دي وهي بتتحط كباور للابسلون، تقدر تتخيل على طول ان انت كل ما بتعلى، يعني من اول سي مثلا 0.05 في حاله الكولد ووركينج بالنسبه لي لغايه 0.7 موجوده زي الباور بتاع الابسلون ده، قد ايه حجم الفيلير ستريس في الكولد ووركينج بيبقى عالي قوي نتيجه ان الرقم نفسه بتاع الباور هنا اصغر. وان في السوبر بلاستيستي او الحاجه اللي فعلا سيمي ليكويد ان الفيلير ستريس حاجه سايله اوريدي، فالفيلير ستريس بتاعها بيبقى ضعيف جدا في الموضوع. هنا برضو حبينا نقارن شويه ما بين الورم او الورم والهوت فلو كيرفز، ايه الفروق ما بين الماتيريال دي، الامات بتاعتنا التغيرات بتاعتها، ودي التمبريتشر اللي انا بيتعمل عليه الافكت بالنسبه لي اللي فيه عشان نقدر نتخيله. الاوبريشن اللي بعد كده هي الاوبريشن بتاعت الانيلنج. في الموضوع فكره الاوبريشن اوف انيلنج دي اللي هي ان انا بسخن الماتيريال لتمبريتشر درجه معينه واثبتها واسيبها تبقى
ترجع لدرجه الحراره بتاعه الغرفه زي ما بيقولوا، وترجع هي براحتها. فكره الانيلنج هي نفس فكره الحداد اللي احنا كنا بنتكلم عليها شويه، بس مع فرق ان انا ما اعملهاش سكواشنج. سكواشنج ان انا احطها في ميه بارده. ليه؟ لان ده بيدي سترينسنج افضل في الموضوع. ليه؟ لان هو بيريديوس الهاردنس والبرايتنس بتاعتي ده في مرحله الريكفري، وريكستلايز الكولد ووركد ميتال تحديدا، وبيريليف ريزيدوال ستريس. الثلاثه دول مهمين. يعني ايه الديفينيشن بتاعهم او ايه الاستخدام بتاعتهم اللي فيها؟ زي ما احنا كنا بنتكلم على فكره ان انا باجي اسخن ماتيريال ستيل مثلا الاي اس اي مثلا، او الاي اس اي مثلا 350، بسخنه لدرجه معينه، مش لدرجه الانصهار او مش لدرجه دي، وهنشوف بنحسبها ازاي اثناء عمليات الاوبريشن نفسها واحنا بنتكلم فيها، وبسيبه يبتدي يغيرها كاني بالظبط عمليه الانيلنج هنا. وعشان كده انا كنت حبيت اجيب لكم المنظر بس بتاع الكريستاليزيشن دي او المولكيولار ستراكشر هنا. كاني انا لما بسخن الاتومز دي، كاني بالظبط بعمل فيها ايه؟ بخليها تفقد ايونز من الموجوده، ولما برجع بردها بخليها ترجع تريكونكت مع بعضها بستراكشر تاني. وانا كده بغير في الماتيريال بروبرتيز، بقدر اغير بس مش بعيد قوي. اللي هو لو مثلا ستيل مش هقلبه نحاس ولا حاجه، لان الكريستال شيب نفسه والمولكيولار بتاعته ثابته. لكن بقدر بالفعل ان انا اقلل البونز اللي موجوده، ان انا ازود البونز اللي موجوده. بقدر اعملها فعلا عن طريق عمليه الانيلنج والكلام ده كله. فبالتالي الاوبريشن الرئيسيه بالنسبه لي من عمليه الانيلنج دي ان هي بالفعل بتقلل لي شويه كتير قوي الصلاده والصلابه بتاعتها زي ما بيقولوا. وفي نفس الوقت بقى لو في عمليه كولد ووركينج، واحنا متفقين ان هنا الكولد ووركينج بيأثر جامد جدا في الماتيريال بروبرتي بمعناها. هتلاقوا برضو نفس الحكايه، وده على فكره از اوبريشن اوف ماتيريال. فعلا فكره الحداد ده هو بيعمل فعلا ماتيريال اوبريشن كتير جدا. لو فضل يدق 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 على الحديد ففقد الماتيريال بتاعته، جاست ان هو عمل له عمليه الانيلنج هنا، سخنه يهدى، فاوريدي الحديد بيرجع يعيد ترتيب الاستراكشر بتاعه او ترتيب الاتوميك ستراكشر بتاعته بشكل يوصله لنفس البروبرتيز اللي كانت عنده أو زمان. فبمعنى ان انا لو انا عندي اوبريشن، ودي على فكره بتطلب ان انا عندي ايتم معين، اليمنت معين جوه الطياره بتاعتي محتاج فيها كولد ووركينج، وهنشوف ايه الاوبريشن اللي بيتم زي كولد ووركينج. زي المخرطه دي احنا بنسميها كولد ووركينج. الدريلنج بنعتبره كولد ووركينج. المطرقه اللي هو الهاي بريشر بنعتبره كولد ووركينج. كل دي اوبريشن بتتم فعلا على ان هي كولد ووركينج. تخيل انت بقى مع كل اوبريشن بتتم الحاجات دي كلها، انت عمال تفقد للماتيريال بروبرتيز بتاعتك فبيبقى اوتوماتيك في دماغك اول ما تيجي تطلب حاجه زي كده، لازم بعد ما تعمل الاوبريشن الثانيه الثالثه لازم تبتدي تعمل بعدها عمليه الانيلنج دي، عشان يرجع الحديد كماتيريال بس على الاستراكشر اللي انت اديته له او الشيب اللي انت اديته له، يقدر يرجع يوصل بيه، يقربك شويه من الاسترس سترين كيرف او البروبرتيز بتاعته. اذا كل اوبريشن من دول هنا استكملنا فيها الانيلينج بروبرتيز وشفنا ايه الفرق. الستريس ستيت احنا اتكلمنا فيها كتير قبل كده، مش محتاجين نعيدها، انا بس حطيتها عشان نقدر نكفرها. اذا رقم واحد ان عندي حجم اوبريشن بتتم على الماتيريال كتير جدا جدا، في بروبرتيز مهمه بالنسبه لي ولازم اعكس دماغي فيها طول ما انا شغال، اللي هو بدايه من موضوع الاستريس والسترين ان الترو اللي بجد دي، نهايه بفكره ان السترين هاردنينج. ان انا كراجل بتاع مانيفاكتشرنج ديزاين مش بتاع element ديزاين، دايما بشتغل على مرحله البلاستيستي مش مرحله الالاستيستي. فبالتالي انا عايز دايما ايه اللود، ايه البريشر، ايه التمبريتشر اللي تخليني اعدي هذه مرحله اليلد بالنسبه لي والعب هنا. وده اللي احنا كنا بنتكلم فيه في السترين هاردنينج، ان انا لما بوصلها لشكل معين بفضل محافظ على الشكل الجديد اللي فيها. هنا عرفنا نحسب الان بالنسبه لي. فكره الدكتيليتي ان انا لما اختار ماتيريال
عشان تتصنع لازم ابقى عارف الاوبريشن بتاعتها، زي الوايرنج دروينج مثلا. لازم ابقى متاكد ان الواير دروينج ده الماتيريال اللي هعمل لها عمليه السحب على البارد او على السخن لازم تبقى دكتايل بشكل كفايه. لازم ابقى عارف برضو فكره ان الكولد وورك، عمليات التشغيل اللي على البارد الكتير دي بتاثر قد ايه. وكمان ابقى عارف ان انا بعد ما عملت الكولد ووركينج ده اقدر اشتغل فيها او اعيد تهيئه الماتيريال بتاعتي وارجعها لسابق حالها ازاي. حتى هذه اللحظه في حد عنده سؤال؟ الو. حضرتك يا دكتور الدنيا تمام، طالما هم ساكتين كده يبقى الدنيا تمام. ده انا قلقان، ما دام ده ساكتين كده يبقى عاملين ميوت ونايمين. الله أعلم. ما حضرتك يا دكتور ما حضرتك يا دكتور طيب انا لولا ان انا كنت عارف ان انتوا في البيت كنت اقول لكم كله يفتح الكاميرا عشان اتاكد بس ان انتوا موجودين ولا لا، بس ماشي. طيب اذا احنا في المحاضرات بتاعتنا لغايه دلوقتي فهمنا يعني ايه ديزاين، فهمنا يعني ايه مانيفاكتشرنج بروسيس. مسكنا اول جزء من المانيفاكتشرنج بروسيس ده وقلنا يعني ايه انجينيرنج، مانيفاكتشرنج انجينيرنج. وكل واحد فيهم زي ما قلت لكل واحد فيكم ان شاء الله بعد 5 سنين بعد 10 سنين هيبقى اختار له بروسيس او كارير من الكاريرز دي كلها وبدأ يشتغل فيها. اتكلمنا هنا سريعا عن كل واحد فيهم ايه اللي مطلوب منه كبروسيس انجينير. ده الراجل البلانر بتاع من عمليه التصنيع كلها. الراجل بتاع التولز ده اللي هو بتاع الشجز والفيكشرز، ازاي اقدر اصنع واسهل واسرع موضوع. الاثنين دول بيبقوا شغالين انديب قوي مع بعضيهم. الراجل بتاع الستاندرد انجينير هو الكواليتي، وده الكارير بتاع التي كيو ام او التوتال كواليتي مانجمنت فيها. الراجل بتاع الماتيريال هاندلنج بيبقى داخل فيها شويه. الفاسيلتي انجينيرز دول الناس اللي بتبقى بتهندل الالكتروميكانيكال ديبارتمنت، المواتير، السيرفو، الجير بوكسز، الحاجات دي كلها، وبتقدر ازاي تقدر تتعامل معاها. بدأنا نتكلم بعد كده عن الكلاسيفيكيشن كواليتي طبعا وتأثيرها قد ايه وازاي بقدر اختار الفكر بتاعه. ثم الكلاسيفيكيشن بتاعت المانيفاكتشرنج وقلنا هما دول الستة الرئيسيين. والمفروض من هنا لغاية آخر الترم هنقدر ناخد واحدة من كل اوبريشن من دول أو من كل بروسيس نشرح عليها بالتفصيل، لأن طبعا كل واحدة فيها زي ما اديتها لكم أمثلة تحت ممكن يبقى فيها 4 5 سب بروسيسز، فبالتالي ممكن ناخد لنا فيها الثلاث. احنا بس اللي فارق معايا ان احنا نبقى نقدر نتشينج اور مايند. انا بسميها نكسباند اور مايند شويه، نكبر تفكيرنا فيها. ان انا بقيت كنت محصور الاول فكره الديزاين بس، فكره الاليمنت بس، فكره الالاستيستي والكلام ده كله. لا، ده انا كمان بكبرها على مستوى الفانكشن. ان انا دخلت في التصنيع وازاي اصمم عمليه التصنيع نفسها والتولز اللي هستخدمها في التصنيع والاسمبلي من الماشينري بتاعتي والكلام ده كله. بلس ان المهم بالنسبه لي ان الماتيريال احنا دايما، عشان كده كنت حاطط لكم مثلا هنا الكريستال ستراكشر وايه اللي فارق ما بينهم. احنا دايما كنا بنشتغل على ستريس سترين ولا ولازم الالاستيك والكلام ده كله في حاله المانيفاكتشرنج. انما بالعكس لازم اشتغل على مرحله البلاستيستي اللي هي بالنسبه لي هنا عشان افضل الشكل بتاعي ثابت بعد ان انا عملت عليه الاوبريشن دي. وعدينا كاوبريشن يعني ايه الفكر بتاع الكولد ووركينج، وان ازاي الدنيا زي ما اتفقنا الكولد ووركينج ده دي مش حاجه عيب، دي زي المخرطه زي المتقاب زي الشيت ديفورمينج ماشينز والكلام ده كله اللي هو التنايات زي ما احنا بنسميها في المصنع والكلام ده كله. فكل الاوبريشن دي ده بنسميها كولد وورك. كولد وورك ده زي ما حضراتكم شايفين عمليه 2 3 4 قد 10 وصلت ل 50% من الكولد وورك اللي تم عندي الماتيريال راحت. ما بقت تخيل انت كده منزل مختار ماتيريال ستيل مطلوب منك كستبس اوف مانيفاكتشرنج 10 اوبريشن اوف كولد وورك. فجاه عقبال ما تيجي تيست بقى انت عملت تيست الماتيريال وانت لسه ما عملتش حاجه هنا، طلعت الماتيريال بروبرتي سليمه. بعد ما عملت عليها الاوبريشن بتاعتك دي كلها جيت تعمل لها تيستنج لقيتها انفجرت.
ساعتها هيطوبوا في زماره رقبتك انت برضو، لان انت اللي في الاخر انت اللي اخترت الاوبريشنز دي كلها، ونسيت تعمل حاجه صغيره قوي اللي احنا كنا بنتكلم عليها من شويه، اللي هو فكره الانيلنج او اعاده تهيئه الماتيريال مره تانية. الحاجات دي دي كلها حاجات صغيره جدا، بس فعلا بتفرق من البروفيشنال انجينير او بروفيشنال ديزاينر ديزايننج انجينير او لا. في ناس كتير جدا، حصلت كتير جدا في المصانع سواء في مصر او بره مصر، ان فعلا الراجل بيبقى مختار الماتيريال سلمى وطبقا للديزاين كود وبتاع والكلام ده كله، لكن نتيجه الاوبريشنز الكتير اللي بتحصل من هنا الماتيريال فقدت كل حاجه فيها، فبالتالي ما بقتش قادر يظبط البروبرتيز بتاعتها، فالدنيا بالنسبه له باظت على الاخر كده. يبقى احنا بدأنا فعلا نحط رجلينا على اول الخطوات بتاعت المانيفاكتشرنج ديزاين اللي فيها، والمفروض ان شاء الله المرات اللي جايه هنبتدي نخش بقى نديب في كل واحده فيهم بالتفصيل. حتى هذه اللحظه في حد عنده سؤال؟ دكتور معلش، هو الامتحان بيجي ازاي بقى في الموضوع ده؟ طيب الامتحان بيجي في الجزء ده، لا ده هيجي لك ده كده جزء نظري هسألك فيه شوية أسئلة، ومش ما تقلقش الحاجات النظري مش كتير، يعني البورت بتاع الامتحان هيبقى فيه بكتير ومثلا سؤالين فيهم نظري على كل الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه في المحاضرات اللي فاتت. المسائل اللي بجد بقى هي اللي بيبقى عليها، فده ومش فارق معايا بالنسبة لك ان انت فعلا تحفظها، انا عايزك بس تفهمها، وده المهم. يعني مش هاجي اقول لك طب سمع بقى يعني ايه الانيلنج، طب سمع، لا الكلام ده مش عندنا في هندسه ومش عندنا في طيران. لكن انا فارق معايا ان انا اسالك فعلا از اوبريشن عملت 10 كولد وورك اوبريشن في الموضوع، هل ده انت محتاج انيلنج ولا لا؟ تبقى فاهم بس الكونسبت والتربيطه مع بعضها. فاهم انا قصدي ايه يا باشمهندس؟ ده ما تقلقش عليه، ده جزء نظري بسيط هيجي لك فيه سؤالين مش مفهومش حفظ اصلا. انا ما بحبش الحفظ بشكل او باخر، بس تبقى فاهم ان هيجي لك زي سيتويشن بجد من السيتويشن اللي احنا بنشوفها في المصنع. تمام. انت حصل عليها اوبريشن كذا، لا ده انا اديتك ماتيريال، ان انا ادي لك اقول لك ماتيريال مثلا الماتيريال بتاعتي بريتل، ينفع تعمل عليها وايرنج مثلا لو عمليه السحب على البارد او السحب على السخن؟ لو قلت لي خدت 0. ليه؟ لان طبيعي واحنا بنتكلم في الاوبريشن اللي احنا بنتكلمها دي، بس ده ما بعد ان احنا نخش فعلا في الوايرنج، مش هسالك فيها من دلوقتي يعني ما تقلقش. بس في الاخر الموضوع هو في الجزئيه اللي فاتت دي كلها هي حاجات منطقيه وبنقدر نفهمها مع بعضينا عشان ما نطلعش نقط. لا احنا بنتكلم ان ما بعد اللي جاي ده كله هتبقى فيها شويه مسائل صغيره، المسائل دي هتبقى معتمده ان انت فاهم بس الجزء اللي فات ده كله. تمام كده؟ تمام يا دكتور، شكرا. هل في اي تساؤل اخر؟ اوكي تمام يا رجاله، ان شاء الله نشوفكم بقى الاسبوع الجاي في المدرج، وربنا يكرم ان شاء الله. السلام عليكم. إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله. شكرا يا دكتور. مع السلامة.